حي الله المتابعين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. السلام عليكم شباب. هذا العصفور طير لقيته بالسطح مهلوس، شوفوا، فما يقدر يطير. شوفوا، هذا العصفور خطيه. شوفوا مهلوس. طير قام يحوس. يا هلا بالمتابعين، رجعت وياكم. شوف ذني بزوجات طير وفهد. حطيتين بيض هنا، سويتين بيض سلق، قدمته لهم، سويت لهم بيض سلق. طبعا شوفوا الحديقة مالتنا، لا باقي، يا الله رقيه بطيخ، بطيخ العفو. علي الله اللي يحط لايك. هاي شوفوا بطيخ، هنا طالع هواي ورد، ترى يذب. نشوف هسه هاي وردة، هنا ورد، هناك. ترى ما بيك الا تحكي، ادري بيك. ليش حسين؟ اصبر علي حسين، ارجع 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 علاجك بالنار. اول ما نبلش اليوم ترتيب المحمية، موسم جاي ان شاء الله، الموسم بدأ. نجهز البقالات ونجهز ننظف الجاعية. هالخانة راح اخليها هنا، خليها ذين اثبت المجص، راح اسويه من جوا براقي واثبته مثل ما تشوفون. على سالفة الحمام الملكي، الحمام الملكي والله ماكو انتاج، من جبتهم اللي جاء ماكو انتاج ابد. هن زوج طير وفحل اثنين، بس ما اعرف لحد الان ماكو. احنا لا نتانيهن، ما عندنا شي. هاي هنا فوق قفص طيرة، ليش هناك اثنين بعد واحد اعتقد جوا يحوش، لأن الاثنين فوق هالقفص وهذا النيشة اثنين. اعتقد هذا الابيض طب جوا بالقفص. هاي جوا طيرة. هذا فوق الازرق فحلها. هاي الطيرة اللي بالنص الصفرة، مو صفرة فوق القفص، لا الصفرة لعل مرجوحة. الطيرة عيون حمر حلوة. نخطب جو ونشوفكم احسن. شباب عند هذا القفص وين اخليه حاير، وين ادق ما اعرف. خليه بالنخلة والله، خلينا نشوف لو كان بالنخلة بركة يصير. اوف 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 اوف. هنا هيجي مو حلو. خليه بصف هنا، ما هنا هيجي نشاز. هسه هنا نشوف ان ذني هنا اثنين، هنا اثنين أربعة، هنا اثنين ستة. هاي الصفحة راح اخلي بيها الخانة جوا. شباب اللي ما شايف هاي ثبتت شلون صارت حلوة، صارت تخبل هنا. هاي مالت المشربية، هاي سبحان بيها هنا، ماي بارد، ماي بارد كلش بارد، وعلى بارد الماي. اللي يسألني عن المحمية مالتي، محمية شقد طولها وشقد عرضها وشقد، يعني اللي ما شايف الفيديوهات القديمة راح نسولف لكم عن الطول مالها والارتفاع شباب شوف هسه هي طول مالها 3 امتار، يعني تعرفون قصدي؟ يعني من الحائط اللي جاي 3 امتار ارتفاع، يعني ارتفاع من القاع اللي فوق شقد؟ 2 متر ضبط. فهمتوا؟ العرض يعني من الشباك واللي جاي شقد؟ تقريبا 1.20 متر، 1.10 متر. شوفوا 1.10 متر يمكن، ما قايسه بالمضبوط بس اعتقد فوق المتر، يعني بحيث الطب براحته. شوف هسه انا طاب براحتي وصور خير من يم الله، الحمد لله والشكر. كبيرة وواسعة ومرتبة، منها مفتوحة. تقولون حسين حارة، لا مش مخلي شادر، كل مرة ما صور منه هيك. هاي البلابل شلون مرتاحة. بس انا شي جوا، بس تقولون حسين رعبت البلابل، لا ما شوي واطلع. هاي الحمام الملكي. شباب الموسم بدأ وتزاوج بدأ، تغطي بلابل كلها متزاوجة، فقط مجرد بس 3 فحلة عنده مو مزاوج. شوف انا خليت اكل، خليت مي، هاي اعتني بيها مي، سبحان بيها. شباب توني لاحظت ان ذني الحمام الملكي مزاويج. طيرة وفحل. مثل ما شفتوا هذا الشادر كله شلعته شوية طلعت. المهم هاي المحمية مالتي، محمية مسقرة بلابل، بها زوجين فقط حمام ملكي. ان شاء الله نجيب.